السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير نتوما مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الجليبات. انا خديت ثلاثة ديال الجليبات، ها هما انا نوريكم. هي الاولية، هما كاملين بحال بعضيتهم. شوفوا ها الدرس اللي خدمت، كنت انا وريتكم فيديو وريتكم كيفاش كتخدموا هاد الدرس هذا. شوفوا ها الزواقه اللي عملت الطوق ديالها، هذه الكوزه حتى هي. شوفوا ها هي حتى اليدين ديالهم عملتهم فحال ديك القب. شوفوا هذه الاولية، هذه هي الكبيرة، هاد الثانية. عملت انا ثلاثة بنيتات. هذه الصغيرة ديالو، شوفوا هذه الصغيرة حتى هي عملت لها كلشي فحال بعضيتهم. عملت لهم حتى شواشات ديالهم، ها هما. شوفوا عملتهم كاملين فحال بعضيتهم. هذه الثالثة حتى هي، ها هي. شفتوا كيفاش جات؟ والله الا جاو مزيونين. شوفوا الكوزه، شوف اليدين ديالها. هذا عملتو الشك، انا وريت لكم الشك ديال الجلابه، ها هما. ها الشك اللي شكت الجلابه ديالي. بلاتي انا غنوري لكم جات يدي، بلاتي نوري لكم. ها هي، شوفوا الشك ديال الجلابه اللي وريتكم فيديو ديالو. شوفوا هي كاملة شكته، ها هو. شوفوا جاو مزيونين. دابا غيديوهم ولاتهم، غادي ديهم. شوفوا هي هذه المواسطة ديالها، هذه الصغيرة ديالهم، هذه الصغيرة. شوفوا جاو مزيونين. نتمنىكم يعجبكم هاد الخدمة ديالي. شوفوا ها هو الخدمة ديالي، ها هي. شوفوا ها هي. ها هما. نتمنىكم يعجبكم هاد الجليبات هادو، ها هما. شوفوا خدمة سهلة ومزيونه، كتجي فحال الكاندا، ملي تشوفها تقول غير كاندا ماشي الكروشي. انا كنخدمها بالخيط ديال الطرز، كتبين الخدمة رقيقه ومزيونه. هما ثلاثة جلالب. نتمنىكم يعجبكم وشكرا والسلام عليكم. كنتمنىكم اخوتي تدعموني وتعملوا لي اشتراك باش تشوفوا الجديد ديالي ان شاء الله.